الهجوم تاع l'attaque، وجميع حاجة عندها هجوم عندها contre-attaque، عندها الدفاع تاعها هي l'esquive كيفاش حيكونوا les techniques تاعنا كيفاش حيكونوا. تابعوا معنا، ريحوا معنا تشوفوا كيفاش نتنجبوهم، كيفاش تولي contre-attaque، من هجمة تولي contre-attaque ولا دفاع. هاي شاف. عاود تقول طيح مع حتى علاش؟ عاود ندورو من مع حتى حتى في الصور مازال نلحقو ليها. سي كي طيح كي طيح كمل كمل خدم normal. سي كي طيح دور. بال manche هكا. برافو مليح. كما راكم تشوفوا معنا المشاهدين تاعنا، هادو الحركات كما نقولوا دفاع عن النفس، les contre-attaques. جميع حاجة عندها l'attaque تصيب فيها contre-attaque، تصيب الحل تاعو كيفاش. برك لازم تسحق la souplesse و la force، parce que كي يدخل لك هو لازم تكون عندك direct contre-attaque. هذه هي جيدو يلعب على فايس صغار، على تكنيك صغار، على غلطات صغار، يقدر المصارع يربح.